وهل فما عمر معين مثلا بعد 60 اللي الكولاجين حتى كان تاخذه في des compléments alimentaires ما عادش يكون نافع، ما عادش bénéfique والا لا؟ هو ديما نافع، بالعكس، معناتها الكولاجين à un certain moment يحمي حتى من الامراض ال cardiovasculaires. تعرف اللي من بعد 50 و60 سنة مش يكثروا، مثلا patient يتنرفز في ساعة يعمل، اللطف عليك، جلطه، مثلا الدورة الدمويه. الكولاجين يحسن حتى في الغشاء نتاع les artères، donc يحمي حتى من l'hypercholestérolémie ويطيح في LDL cholestérol اللي هو الكوليسترول الخايب في البدن. donc مش يحمي من التركيب، مش شحم في الدم نقولوا احنا، مش يحمي من l'hypertension artérielle. هذوما امراض يظهروا généralement بعد 50 و 60 سنه. donc بالعكس، الكولاجين ديما نافع وال complément alimentaire هذا ديما نافع، سواء للجلده والا للبدن الكل. للبدن الكل، oui. واضح، يعطيك الصحة دكتور. يعيشك. Médis, au service de la santé.